ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ وحشتوني خالص. انا عارفه ان انا مغيبه عليكم وان انا مختفيه خالص. ادعولي ان الدنيا كلها تبقى كويسه الايام الجايه وان انا اقدر اتواصل معاكم اكتر من كده. هنا كان عندي نص كيلو لحمه قطعتهم قطع متوسطه كده أو متساويه علشان في النار تستوي كلهم مع بعض، ما الاقيش كده حته مستويه او حته تكون مثلا بتعض شويه. كنت مقطعة بصلة متوسطة شرايح. هي الطريقة أصلا سهلة. أنا هعمل كباب حلة. وهعمل جنبها شوية رز بالشعرية. احنا ممكن أي حد ياكلهم بعيش عادي. هنا كنت حطيت السمنة البلدي وحطيت عليها اللحمة وحطيت البصل. هحط عليها فلفل أسمر وملح وجوز الطيب وورق لورا. أنا الأكلة دي عامةً ما باعملهاش بورق لورا، بس أنا كنت عند أخويا، فمراته هي يعني اقترحت عليَّ الاقتراح ده، قالت لي طعمه هيبقى حلو، فعلًا كان طعمها حلو أوي. أنا ومراته وأخويا كنا بنتعاركوا مع بعض على الأكل بأمانة. آمم، أنا عارفة إن أنا بقى لي كتير أوي ما نزّلتش فيديوهات. آمم، ما تزهقوش مني وتبطلوا تتفرجوا عليَّ وعلى القناة بتاعتي. شجعوني وأنا إن شاء الله هارجع وأقوى من الأول. أنتم ادعوا لي بس. هنا كنت بابشر جوز الطيب. أنا ما باحبش أجيبها أصلًا باودر. الباودر باحس إن هي مختلطة أو يعني بتبقى لقطة لمّا باجيبها من عند العطار، باحس إنها لقطة من أي بهارات جنبها. أمّا لمّا بتجيبي البلحة اللي هي يعني فاهمين البلحة دي، بتضربيها بقى في كبة البهارات أو بتبشريها زي ما أنا بشرتها كده، بيبقى طعمها حلو أوي. هنا قُلت أعمل شوية رز بالشعرية. أنتِ ممكن تاكليها بعيش عادي، بس قُلت علشان اللحمة بتبقى منزّلة صوص كده بتبقى طعمها حلو أوي وباحب آكله بالرز. كان عندي أقل من ربع كيس الشعرية أصلًا، نقول ربع كوباية. هنا حطيتها في سمنة فلاحي وقُلت أشوّحها كده، وأنا كنت مولعة على الكاتل مَيّة سخنة. أنا برضه باحب أسوي الرز بمَيّة سخنة، في ناس بتحط مَيّة باردة عادي. طبعًا الرز ما لهوش طريقة ولا ليها تعليم، يعني أنا ما باعلّمش حد. ده أبسط أكل ممكن أي حد يعرف يعمله. أنا باقول الكلام ده للي زيي اللي لسه بادئ في موضوع الأكل أو اللي ما بيعرفش يعمل أكل شبهي يعني. هنا كنت غاسلة كوباية ونص رز مصري، ومصفياهم كويس من المَيّة. حطيتهم في الحلة كده وهاديهم تقليبتين كده عشان الرز كله مع بعض يتشمع. وبعد كده أنا حطيت مرقة فراخ في كوباية مية سخنة، وهاصب الرز بيها ونص كوباية تانية يبقى كوباية ونص. برضه أنا مش باعمل الطريقة دي معظم الوقت، بس برضه كان اقتراح مرات أخويا وفعلًا الرز كان طعمه قمر، قمر، قمر أوي. مرات أخويا شطورة أوي في الأكل، فأنا بامشي وراها يا جماعة، بامشي وراها. عايزاكم تعملوا سبسكرايب للقناة وتشتركوا فيها وتفعلوا الجرس عشان كل ما انزل حاجة حتى لو على فترات طويلة استحملوني الفترة دي، وانا ان شاء الله هواظب انزل لكم على طول فيديوهات. الاكلة كانت حلوة قوي وسهلة قوي. ما تنسوش تشيروها، ما تنسوش تتفرجوا عليها على طول. وتفعلوا الجرس وتعملوا سبسكرايب وكل حاجة ان شاء الله جديدة انزلها توصل لكم تتفرجوا عليها. كانت طعمها خطيرة، خطيرة بجد، مش عشان أنا اللي عاملاها، بس بجد كان طعمها حلو والصوص بتاعه قمر مع الرز. لأ كانت حلوة أوي، تسلم إيدي يا جماعة. أنا مبسوطة إن أنا كنت معاكم. باي باي.